كيفاش كفرتي؟ هاد السؤال تطرح عليا مئات المرات، سؤال تطرح في 2 كلمات ولكن الجواب عليه خصو بزاف ديال السطوره. بحال هاد القرارات المصيريه اللي تيدير الانسان في حياته هي ثمره تجارب تراكمات مع الوقت. تحول ما تيجيش بين عشيه وضحاها. تنآمن بواحد القضيه، هي اننا مسيرون، حنا عبيد ديال جيناتنا والبيئه ديالنا. كل ما كانت جيناتي الموروثه والظروف الزمكانيه اللي عشت فيها، كل ما وصلتش لشنو وصلت ليه من قناعات. هاد المذكرات تتسلط الضوء على قبسات من حياتي، بعضها قد يجيب على السؤال أعلاه ديال علاش كفرت. استعملت لغة دارجة بسيطة لأنها أبلغ في سرد الأحداث. ما تنتظرش العامر عزيزي القارئ، أنا غداوي خاوي. هنا حليت عينيا. أنا كلامانية. هاد الجملة غيرت مجرى التاريخ، ماشي التاريخ ديال العالم، التاريخ ديالي أنا. عبارة عجيبة وغريبة وتقريبا خيالية، كنت نقولها من كنت صغير. المعنى ديالها هو أنا نقرأ الألمانية. علاش الألمانية؟ ما نعرف. حتى واحد من العائلة أو الناس اللي عرفوني في أيام الطفولة ما عارف منين جاتني البلية ديال نضرب جبهتي ونقول أنا كلامانية. ربما فاء الخير لشنو كانت الحياة مخبية ليا في المستقبل. الصورة الوحيدة المضببة اللي مازال عندي لحد الآن على الوالد هي واحد الناموسية بحال دوك الناموسيات ديال العسكر، الكواش الشرماديين، وواحد القرعة ديال سيدي حرازم محطوطة في الأرض مخشي فيها تيو، وداك التيو طالع مع الرجل ديال الناموسية غادي لشي بلاصة. ما كانوش تيخليوني ندخل لداك البيت، ولكن مرة كنت نغفلهم وتندير طليلة. واحد النهار دخلت، الناموسية كانت خاوية، الوالد مات. كنت مازال صغير باش نفهم شنو كيفاش وعلاش. عاودوا لي أنني ما حبستش من البكا، ولكن ما عقلت على والو. السرطان سرق الوالد وكتاب عليا نتحرم من الإحساس ديال الابن تجاه الأب ديالو حياتي كاملة. كنت نحسد الأطفال في الزنقة مع الآباء ديالهم، وباقي لحد الآن ما زلت نكمدها في قلبي رغم أنني أب ل2 ولاد. الوالدة قدرت تعوض لي الفراغ اللي خلى الوالد أكثر. كانت مرونس بدون مبالغة، لكن ما هي إلا سنوات قليلة وغنفقدها حتى هي. غنولي يتيم بشكل كامل. هاد المرة الألم كان أعمق. حسيت بكل خلية من خلايا جسمي تبكي من الألم. جحيم ما يحس به غير اللي عاشوا. لحسن الحظ تكلفت بي اختي لعبت دور الوالدين بجوج، ضحات بالغالي والنفيس باش ما نضيعش كما ضاعوا جل الأطفال في الحي اللي كبرت فيه. تتفكرني هاد التبهديلة من يد ليد داكشي اللي داز على محمد نبي الإسلام. كل ما ماتوش والديا كون كبرت في الريف، لكن الموت ديالهم صيفطني نعيش في القنيطرة. القنيطرة كانت في ذاك الوقت معروفة أنها مغضوب عليها، حيت حكاو الواد قال لك شي نهار ضربوا الملك بمطيشة ولا شي لعبة. منين كبرت هاد فهمت أن هاد القصص ديال غضبة الملك كانت منتشرة بزاف في المناطق المغرب. ربما كروش الحرام وصحاب الشكارة كانت مسلكاهم هاد القضية، أن المواطن يسبي ضعف البنية التحتية وغياب المرافق الصحية والاجتماعية في غضبة الملك، في غضبة سيدنا. علاش كلشي محفر؟ الملك كاعي على قنيطرة. علاش السبيطار داير بحال المقبرة؟ انظر أعلاه. كنا في ذاك الوقت عندنا الخيال خصب، لا انترنت لا بارابول لا والو. التلفازة كانت فيها قناة وحدة تتبدا مع 6 د العشية، 4-5 ساعات ديال البث. 90% ديال البث تكاوز والحيس الكابا وكوريا الشمالية. كنا تنخترعوا بزاف ديال القصص، بحال القصة ديال مصطفى العلوي البكاي، كيفاش أنه في حياته السرية كان أوعر بيلوت في العالم، أنه اعتق سيدنا شحال من مرة، أنه طاحت به الطيارة عند بوليزاريو وما ماتش، ما تقول غير أمبو. طبعا ما عمرنا غنوصلوا لوالدينا وجدودنا اللي شافوا محمد الخامس في القمر. الوالد قبل ما يموت كان قراد كبيرة في العسكر وخا كان صغير في العمر ديالو. على حساب ما عاودوا ليا كنا عايشين مفطحين بحال الطبقة البرجوازية. غير الفض أنفاسه الأخيرة تكالبات علينا العائلة ديالو اللي ما كانوش حاملين الوالدة
وداروا لينا التعريه الكامله. الوالده مسكينه ما فاهمه توزه، كلات الدق بالبيان، تجرجرات في المحاكم، تسمحات في حقوقها، ورضات بربع خبزه باش تعيش ويعيشوا ولادها. بدينا نتلاحوا من دار لدار، لا عوين لا رحيم، بحالنا بحال الملايين ديال المغاربه اللي كتبات عليهم حوادث جينيه انهم يحلوا عينيهم في هذه البلاد. الوالده واخا واصله لها العظم كانت تحاول تخلق لنا السعاده باي وسيله، وبقات على هذا الحال. تقرر سيدي ربي اننا مازال محتاجين واحد 250 غرام ديال الابتلاء، قتلها وخلانا على الضص. من بعد البكا والنديب كان على اختي الكبيره انها تاخذ قرار، واش نتلاحوا في الخيريه ولا نتزاحموا معاها في واحد جوج بيوت وكوزينه دايرين بحال قبر الكافر. اختي ما قدراتش تحمل الفكره ديال تشوف خوتها الصغار مكرفسين في الخيريات، دارت لينا خلطونا. اختي كانت يلا تزوجات وما زالت تقرا، راجلها كان معلم اخواني، كان يلا شد الخدمه ويلا تيراوه لواحد العروبيه في النواحي ديال القنيطره. ما عرفتش حياتي كيفاش كانت غتكون كون كبرت في الخيريه، ولكن الحاجه اللي متاكد منها هي ان الوقت اللي عشته في القنيطره كونت الشخصيه ديالي، شخصيه قويه وانسانيه. ربما الا سولني شي واحد اليوم شنو تبغي تبدل في الماضي ديالك، نقدر نبدل اي حاجه الا الطفوله اللي دوزت في هذه المدينه، حيت تعلمت منها اشياء ما يمكنش تتعلمها في المدرسه.